الله اكبر، الله اكبر. 25 2 2012، قصف عنيف على المباني، على الناس، على المواطنين الاعزاء، على الاحياء. الله اكبر. والجيش الحر يساعد الاهالي على النزوح، الناس تنزل من بيوتها. الله اكبر، الله اكبر. لا تخافي يا اختي، قولوا الله، قولوا الله. الله اكبر، الله اكبر. الجيش الحر يساعد الاهالي على النزوح. الله اكبر. جراء القصف العنيف. الله اكبر. شوفوا بعينكم عم بصير مدينة حمص، شوفوا بعينكم عم بصير مدينة حمص. قصف البرلماني على الناس، المواطنين الاعزاء. الله اكبر، الله اكبر. الجيش الحر يساعد الناس، الاهالي على النزوح. الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر. جراء القصف العنيف. شوف الناس، لك شو قاعد، لك شو قاعد. شوف اليوم. اطلع اطلع اطلع، ما في شيء، اطلع اطلع، يلا يا حجي يلا. الناس تطلع من بيوتها، الجيش الحر يساعد الناس على النزوح. الله اكبر. اربع اختي اربع. الله اكبر، الله اكبر. لعنة الله عليك يا بشار على اصابتك. 25 2 2012، منطقة السوق. لا تخافي يا اختي، الجيش الحر يساعد الناس على النزوح والاهالي. الله اكبر، الله اكبر. شوفوا شو عم يصير مدينة حمص. وين اصحاب الضمير الحي؟ وين الدول العربية؟ وين الاسلام؟ الله اكبر. الله محيي الجيش الحر، الله محيي الابطال. 25 2 2012.